بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده على نعمه ونشكره على فضله وجوده وإحسانه، وأصلي وأسلم على خير أنبيائه ورسله محمد عليه من ربه أفضل صلاة وأتم تسليم. اللهم صل وسلم عليه وعلى أصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأله سبحانه وتعالى كما جمعنا في بيته أن يجمعنا وإياكم في جنته، ويتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. إن من فضل الله وتوفيقه أن يسر هذا اللقاء بكم في بيت من بيوت الله. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. فالملائكة قد حفت بنا، لله ملائكة سيارة تجوب الطرقات فيقولون هلموا إلى حاجتكم. والشرف العظيم وذكرهم الله في من عنده. الله الغني عن حضورنا، الله الغني عن عباداتنا يذكرنا عند ملائكته: فاذكروني أذكركم. قال الربيع بن أنس: إن الله ذاكر من ذكره وزائد من شكره ومعذب من كفره. والله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي يقول: أنا مع عبدي إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. الله سبحانه وتعالى يتفضل علينا بكرمه وبجوده، وهو الغني عنا سبحانه وتعالى. الأسرة في رمضان. إن من فضل الله وتوفيقه أن من الله علينا بالصحة والعافية، وأمد الله لنا في أعمارنا. كنا بالأمس ندعو الله أن يبلغنا شهر رمضان، وها نحن أدركنا أيامه ولياليه، فماذا أودعنا فيه من أعمال صالحة. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه بقدوم هذا الشهر فيقول: أتاكم شهر رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم، وفيه ليلة هي خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. فصلى الله عليه وسلم يبين لأصحابه وكذلك هذه الأسرة أنها تستعد لهذا الشهر المبارك بهذه البشارة العظيمة من النبي صلى الله عليه وسلم. ويقول عليه الصلاة والسلام: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان، ما الذي يحصل؟ يحصل التغيير. شوف، قبل رمضان وبعد رمضان ما في أي شيء، لكن إذا جاء شهر رمضان: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن. هنا التغيير في الأرض، تصفد الشياطين ومردت الجن. ثم ما الذي يحصل؟ قال: وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. وفي كل ليلة لله عتقاء من النار. فهنا أيها الإخوة أن لله عتقاء من النار، فيا باغي الخير أقبل، أقبل على كل عمل صالح. فأنت سمعت هذا النداء في كل ليلة، كل ليلة ينادي المناد: يا باغي الخير أقبل. فتسمع هذا النداء فتقوم قيام الليل، فتصوم النهار، تقرأ القرآن، تعبد الله سبحانه وتعالى. ولهذا تجد الناس يقبلون على الأعمال الصالحة في شهر رمضان، وهذا دليل: يا باغي الخير أقبل، فيستجيب لهذا النداء. وأجارنا الله وإياكم وعافانا الله وإياكم ذلك الذي يستمع لنداء ويا باغي الشر أقصر. يقول له: توقف عن المعاصي، توقف عن المنكرات، عن الآثام. هذا هو شهر الرحمة، هذا هو شهر المغفرة، هذا هو شهر العتق من النار. فإن الأسرة قد استعدت له بالصيام وبالقيام وبالعمل الصالح. وكذلك أيها الإخوة هذه الأسرة في شهر رمضان تستقبله بالتسامح، بالعفو، الزوج مع الزوجة، الزوج مع زوجته، ما يكون بينهم من الخلاف والمشاكل. الخلاف يوجد، وكما قيل كالملح في الطعام، لكنه لا يأتي هذا الشهر وتستمر هذه المشاكل والخلافات بينهم من السب والشتم والدعاء على بعضهم بعض. فهو شهر العفو وشهر التسامح.
الأبناء، فكيف تعيش الأسرة في شهر رمضان؟ أسرة مباركة، أسرة مميزة، وبينهم هذا الخلاف بين الزوج والزوجة وبين الأبناء. فبداية يكون العفو والتسامح فيما بين هذه الأسرة. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحل لامرئ مسلم أو مؤمن أن يهجر أخاه فوق 3، يعني 3 أيام و3 ليالي، يعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما من يبدأ بالسلام. فالنبي صلى الله عليه وسلم يبدأ يشهد له بالخيرية بتاج على رأسك ووسام على صدرك، أنك إذا بدأت بالسلام ليس ضعفا ولا جبنا ولا خوفا منك، وإنما لله، للزوجة، للأبناء، تقول هذا بر الوالدين لكن من باب العفو، كذلك لجارك، لصديقك، لأي إنسان آخر، والزوجة كذلك مع زوجها، مع أخواتها، مع إخوانهم. فتجد أن هذا هو الشهر، هو شهر العفو وشهر التسامح. فإذا كان الله سبحانه وتعالى يعفو، وهو الكريم سبحانه وتعالى يعفو عن عباده ويعتق رقاب الناس في كل ليلة من شهر رمضان، ونحن ندعو الله سبحانه وتعالى: اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. فاعف عن الناس، تسامح معهم. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم شهد لرجل أنه من أهل الجنة 3 أيام: غدا يطلع عليكم رجل من أهل الجنة، واليوم الثاني واليوم الثالث. ولما ذهب معه أحد الصحابة، يعني الحديث طويل لكنه باختصار، فنام معه وتابعه، فقال له: هل عندك عمل غير الذي أرى؟ تصلي مثل ما أصلي وأصوم مثل ما أصوم، هل عندك أعمال؟ فقال: ما نمت ليلة من الليالي وفي قلبي غش ولا حقد ولا غل على أحد من المسلمين. فمن ينام في الليل ولا يحمل في قلبه حسد، لماذا فلان بنى بيتا، فلان اشترى سيارة، بنته تزوجت، ابنه توظف، إلى غير ذلك، فهذا نسأل الله السلامة والعافية. أو الغش أو الحقد أو الغل. فهنا هذا هو الأسرة يكون فيها التسامح والعفو، سواء من داخل الأسرة نفسها أو من أقاربهم أو من أرحامهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم، أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. فيجب صلة الرحم. كذلك أيها الإخوة، الأسرة في شهر رمضان بالمحافظة على هذه الصلاة التي أمرنا الله سبحانه وتعالى بها: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وقال صلى الله عليه وسلم: من حافظ عليهم كنا له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يسرى به من مكة إلى فلسطين، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير، فيصلي بالأنبياء والرسل كلهم في المسجد الأقصى في فلسطين، ودليل على أهمية الصلاة. ثم يعرج به صلى الله عليه وسلم إلى مكان لم يصل إليه نبي مرسل ولا ملك مقرب، فيفرض الله عليه 50 صلاة إلى أن جعل 5 صلوات، وهذا على أهمية الصلاة ومكانتها. والنبي صلى الله عليه وسلم يودع هذه الأمة ويقول: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. وأمرنا بها بالمحافظة عليها في بيوت الله، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. فحث الأسرة جميعا بالمحافظة على الصلاة. ونجد في خاصة في شهر رمضان هناك من يؤخر الصلاة، ينام عن صلاة الظهر، ينام عن صلاة العصر، فلا يستيقظ إلا مع الإفطار ولا ربما بعد الإفطار. فهنا إشكالية، كيف أنه يصوم ويترك الصلاة ويؤخر الصلاة عن وقته؟ فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، أي يؤخرون عن وقتها. فيجب المحافظة على الصلاة في أوقاتها. حافظوا، أمرنا الله سبحانه وتعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. ويطول الحديث عن الصلاة، وهذا يتأكد أيها الإخوة على أهمية الصلاة بالمحافظة عليها في شهر رمضان وفي غيره. كذلك هو شهر القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فهو النبي صلى الله عليه وسلم كان يدارسه جبريل القرآن، وكان أجود ما يكون في شهر رمضان، ودارسه عند قبض روحه صلى الله عليه وسلم في تلك السنة، دارسه 2 مرتين. والقرآن هو حياة وهو طمأنينة، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. القرآن حفظ لك من إيذاء الإنس والجن والهوام والدواب، له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
قال المفسرون أن المعقبات هي الملائكة تحفظ الإنسان في يقظته وفي منامه وتحفظه من الإنس والجن والهوام والدواب. فالقرآن أيها الإخوة يقول صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، فكلما أكثرت من تلاوته زادك الله سبحانه وتعالى من الحسنات والخيرات. فالأسرة تحافظ على قراءة القرآن ويحث بعضهم بعض. كذلك أيها الإخوة الدعاء في شهر رمضان وفي أوقات الإجابة، ويتأكد في شهر رمضان. يقول صلى الله عليه وسلم: 3 دعوات لا ترد، أو 3 دعوات مستجابات، ومنها دعوة الوالد، ومنها دعوة الصائم، ومنها دعوة المسافر. ويتأكد على ذلك لما يكون والد ويكون صائم. فحذاري لكل أب ولكل أم أن تدعو أو يدعو على أبنائهم في شهر رمضان، وخاصة ساعة الإفطار. حذاري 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 والله. وكم من قصص واقعية حصلت في ذلك، قالوا ليست من قلوبنا، ولكن يقول صلى الله عليه وسلم: لا تدعوا على أنفسكم ولا على أولادكم ولا على أموالكم فتوافق ساعة استجابة فيستجاب. فالدعاء لهم بالهداية وبالصلاح، وحتى لو أنه تأخر عن الصلاة يدعو له بالهداية، حتى فبعضهم يوقظ ابنه ويدعو عليه، أو أن أحد الأبناء في مائدة الإفطار يعني يسقط صحنا أو قدرا أو غير ذلك، فتأتي الأم تسبه وتدعو عليه، لأنه يعني راح تعبها الساعات هذه، تدعو له بالهداية وبالصلاح. فالدعاء مستجاب في هذه الساعة. فحري بهذه الأسرة أنها قبل الإفطار بدقائق يستقبلون القبلة ويدعون الله سبحانه وتعالى وبخير الدنيا والآخرة. تتوقف المرأة عن إعداد أي شيء في المطبخ، الكل يستعد، لأن من السنة تعجيل الفطر، تعجيل الفطور، يتعجلون وقبل بدقائق يدعون الله سبحانه وتعالى. الفطور ملحوق عليه مثل ما يقولون، الحمد لله. فهذا أيها الإخوة الأسرة بحاجة لكثير من التوجيهات والنصائح في شهر رمضان، لكن لا أريد أن أطيل عليكم. فكل عمل صالح في شهر رمضان ادركه واعمله، فهي فرصة أن الله أعطاك الصحة والعافية وأمد لك في عمرك وأنت تعيش أيام ولياليه. يقول صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام ليالي العشر فقد قام ليلة القدر بإذن الله. ونحسن الظن بالله سبحانه وتعالى. لا تنظر إلى تأتي رسالة هي البارحة أو أن بعد يومين، ليس مطلوب منك، والعلم عند الله سبحانه وتعالى. لكن صلى الله عليه وسلم يقول: من قام، ومن قام ليالي العشر فقد قام ليلة القدر. هنا مسألة وأختم بها: لو قدر على إنسان أنه صام وقام هذه الأيام، وقدر عليه في الأيام الماضية بمرض، عافانا الله وإياكم بمرض، أو أنه سافر، أو المرأة يأتيها العذر الشرعي، الحيض أو النفاس أو غير ذلك، فما استطاع لا يصوم ولا يقوم، يكتب الله له أجر الصيام والقيام كاملا. يقول صلى الله عليه وسلم: إذا مرض العبد أو سافر كتب له من الأجر ما كان يعمل صحيحا مقيما. إنسان كان يصلي ويقوم ويقرأ القرآن، لكن أدخل المستشفى فلا استطاع، لا يصوم ولا يعني يقدر أنه يقوم الليل ولا يقرأ القرآن، مثل هذه الأعمال منعته، فيكتب الله له أجر الصيام والقيام كاملا. والمرأة التي يتحسر قلبها ويتقطع قلبها أنها ما قامت هذه الليالي، فيكتب الله لها أجر القيام كاملا وأجر الصيام. لماذا؟ لأنها كانت تصوم وتقوم. وكذلك الذي هو على الحد الجنوبي لا يستطيع أن يقوم قيام الليل لهذا المهمة اللي يقوم بها، أو رجل الأمن أو الطبيب في المستشفى، هذه كلها بإذن الله عز وجل أعذار يكتب الله له بالنية، لأن قبلها وهو يقدم الأعمال الصالحة وقدر عليه بهذا الشيء الذي منعه، فيكتب الله له أجر القيام والصيام والأعمال الصالحة كاملة. الله غني عن عباداتنا أيها الإخوة، الله غني عن صيامنا. الصوم لي وأنا أجزي به، كما يذكر الله في الحديث القدسي. يقول الله:
في الحديث القدسي: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. ويا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا في صعيد واحد وسألوني لا أعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. إنما هي أعمالكم ووفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا وإياكم بحفظه وأن يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام. من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فإنه عاش بنعمة عظيمة. وكما قال صلى الله عليه وسلم: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم أدم على بلادنا الأمن والإيمان واحفظها من كيد الكائدين ومن شر الحاسدين. ووفق لأمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهد الأمير حمد بن سلمان بتوفيقه ومتعهما بالصحة والعافية وعز بهما الإسلام والمسلمين. ووفق ولاة أمور المسلمين في كل مكان لتحكيم كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم من حضر هذا اللقاء ونسق له واستمع له وشاهده اللهم بارك له في عمره وفي عمله وفي ذريته وفي ماله. اللهم من كان مريضا فاشفه ومن كان مبتلا فعافه ومن كان مديونا فاقض دينه. اللهم اجعلنا ممن يصوم ويقوم شهر رمضان إيمانا واحتسابا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم حقق لهم ما يتمنون ويرجون في الدنيا والآخرة. صلى الله وسلم على سيدنا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بالدعوة نحيا.